اليوم رح نحكي عن dilatation de la surface وبعدين dilatation du volume. حكينا نحن هيديك المرة انه السوليد او الليكيد حسب التمبيراتور changement de température اذا عليت بيعلو بالطول اذا هيك او هيك. اوكي، اليوم رح نحكي عن لير لا سيرفاس او لير. يعني اذا كان نحن انا معي طاولة، كباية، رح نعتبر دويرة، كل هودي الأشكال إذا أنا حميتهم رح يحموا من هون يحموا من هون يحموا من هون، لونجار لارجر، فرح يكبر المساحة تبعهم. أوكي، مش بس طول واحد، كل المساحة. الفورمول هي ذاتها، ما رح تعتلوا هم، ما في فورمول جديدة، هي ذاتها بس بدالها لونجار بنكتب لير. يعني بتصير الفورمول أنا إذا معي تي 1 أوكي مثلا 10 تي 2 رح نعتبر 60، بيكون معكم اللير 1 على التي 1. اوكي، بيكون هون 1 متر كاري او سنتيمتر كاري، ما في داعي تحولوا الهيدا الا اذا كان معكم 2 لير وكل واحد يونيتي، بدكم تحولون على ميم يونيتي. وبيكون معكم لير التاني يلي هو كمان 1 متر كاري او سنتيمتر كاري يلي هو للتمبيراتور تي 2. شو بيكون معنا بدل ألفا باللونجر صار عنا هون جاما، نكتبها بهيدا الشكل. اوكي، والفورمول بتقول دلتا لير ايجال جاما لير 1 فوا دلتا تي. يعني بس بدلا كلمة لونجر وألفا عم نحط لير جاما ولير 1. اوكي، نفس الفورمول، وهون جاما نفس الشي بدجري سلسيوس موان 1 أو كلفن موان 1. أوكي، شو اللي بيميزه بس هيدا كمان؟ اللي بيميزه باللير لأنه هو متر كاري وسنتيمتر كاري، في أوقات عنا منقلن دي سوليد إيزوتروبيك. شو يعني إيزوتروبيك؟ يعني بيكبروا كل الجهات نفس الديمنسيون، يعني بيمتدوا بنفس الطريقة بكل الجهات. فبما انه يعني صارت جاما شو بتطلع؟ يعني جاما هي 2 ألفا، يعني كأنه اللونجر هيدي امتدت قدها، فالجاما قد 2 ألفا. ففيها تصير الفورمول انه دلتا لير هي 2 ألفا فوا لير 1 فوا دلتا تي. محل جاما حطينا 2 ألفا. هلأ فيكن تحفظوا هاي، بس خلوا المعلومة انه اوقات اذا اعطيتكن انا بالألفا وقلت لكم جيبوا لير تقولوا جاما ايجال 2 ألفا. اوكي، هيدي هي. هلأ بدنا نحكي عن الفوليوم، ديلاتاسيون دو فوليوم. الفوليوم نفس الشي مثل اللير، الفوليوم بيكون معكم 3 ديمنسيون. اوكي، يعني بنقول له 3 دي. كمان اذا علينا التمبيراتور، هاي اللونجر وهاي اللونجر وهاي اللونجر كلهم بدهم يعلوا، يعني الفوليوم كمان كله بده يعلى. فهون نفس الشي، نفس الفورمول بتقول دلتا في بدالها هلا جاما والفا في عنا بيتا. اوكي، بتكون بيتا في 1 دلتا تي، هون اكيد فوا بعضهم. اوكي، نفس الفورمول تبع قبل، دلتا في بس هالمرة فوليوم، دلتا في ايجال بيتا في 1 فوا دلتا تي. وإذا كان الفوليوم مثل ما قلنا سوليد ايزوتروبيك، الفوليوم هو 3 ديمنسيون، بس هون لازم تعرفوا انه هودي بالمتر كوب او سنتيمتر كوب او لتر، اوكي، او مليمتر كوب، هودي كلهم انيتي للفوليوم. بس بما انه كوب يعني هو قد 3 ديمنسيون، 3 لونجر، مزبوط. يعني بتكون البيتا هالمرة هي 3 ألفا. الفورمول في اكتبها إذا معي ألفا دلتا في إيجال 3 ألفا فوا في 1 فوا دلتا تي. أوكي، هيدي هي هو هن الفورمولات مثل ما قلنا، نفس الفورمول بس عنا ألفا لللونجر، جاما لللير، وبيتا للفوليوم. جاما هي 2 ألفا وبيتا هي 3 ألفا. اوكي، هلا رح نعمل exercice example تتفهموه.